سلطان الأحسن وفي الخزنة، وهي منوبية ونمدح الأقطام ورجال تونس بالجملة عليا الحطاب والشيخ بابا عبد الله بحري السلطان بالأحسن وفي الخزنة. هيا منوبية الناس تشكي لصلاة والحاكم. يا سعد بابا يا سعد بابا بوشيبة، يا سعد بابا وعلاش طولت الغيبة، يا سعد بابا يا سعد بابا. صحة شريفتك. يعطيك صحة عايشك. كنت تحكينا على جو رمضان. هاك تشوف ما شاء الله الدنيا معبية، الدنيا عامرة، رمضان يجينا بخيره فرحته، نخرجوا مع أصحابنا، نخرجوا مع أحبابنا. رمضان معروف باللمة، وكان ما نخرجوش في الليل ونتلم مع صحيباتي وندربكوا شوية ونغنيوا شوية ونزغرتوا شوية ما يتسميش رمضان. وكهو. قلت لي تدربكوا شوية. ندربكوا برشا. ورينا شوية. هنا نشطح ونزغرت. دربيكا والجماعة ما شاء الله عليهم. عندنا فرقة تبارك الله موهوبين ملي هما صغار ما شاء الله عليهم. فرقة ما شاء الله تجيو تعملوا قهوة وتعملوا جو. اي déjà اقعد معانا تو تشوف الجو تو تشوف المتعة الرمضانية. كل ليلة جو هكا؟ كل ليلة وكل مرة في بلاصة. المدينة ما شاء الله كيما ترى معناتها معبية، ما فماش بلاصة ماهيش معبية، وكل بلاصة وجوها، كل بلاصة والغرام اللي فيها، كل بلاصة وتاريخها، ونحن كل مرة نعملوا في جو في بلاصة والعباد الكل تجي تصور، touristes يصوروا، الحمد لله محلاها تونس. يا سعد بابا.